السلام عليكم. هنحضر النهاردة الكنافة السادة وهقولك ازاي تفضل متماسكة معاكي لآخر قطعة، وهقولك كمان على الشربات المظبوط ليها وسر التسوية المظبوطة ليها اللي هتخلي الكنافة مقرمشة من برا ودايبة ناعمة كده ومن جوه. مستحيل تطلع معاكي ناشفة بعد الفيديو ده. تابعي الفيديو للآخر عشان فيه أسرار وتكات هتعرفها لأول مرة. ما تنسيش إعجاب للفيديو ونخش في الفيديو على طول. اول حاجة هنحضرها هو الشربات، لان هنحتاج الشربات بتاعنا تقيل ويكون بارد شوية. هنحتاج بالظبط كده كوبايتين من السكر، نزلت باول كوباية ودي تاني كوباية، وبنفس الكوباية اللي انا حضرت بيها السكر هو اللي احضر بيه المية. هنحضر بالظبط كده كوباية ونص من المية، وهتك على الحروف وانا بنزل المية عشان لو في اي سكر ينزل وما يسكرليش الشربات بعد كده. دي كمان نص كوباية، يعني بالظبط كده الإجمالي كوباية ونص من المية على كوبايتين من السكر. وكمان معايا عصرة الليمونة، نص عصرة ليمون. وأول ما يغلي على النار هنبتدي نحسب له بعد الغليان من أول 8 دقايق ل9 دقايق، وبعد كده بنطفي عليه النار. الخطوة اللي بعد كده هي الكنافة. كبد الكنافة وحطيتها في الفريزر وبيتها كده في الفريزر عشان لما اجي اقطعها تتقطع معايا بكل سهولة. اهم حاجة ما نفتفتهاش جامد، يعني بالظبط كده وانت بتقطعيها بالظبط يكون عقلة صابع. هنقطعها كلها بالشكل ده، ولو اي حتت كتل كده قابلتنا ومش قادرة تقطعيها استبعديها تمام وطلعيها خالص عشان ما تبوظليش الكنافة بعد كده. هقطعها كلها بالشكل ده، وزي ما قلتلك اي حتت زي كده نستبعدها تمام. خلاص هي كده جاهزة معايا وقطعتها كلها بالشكل ده. شايفين بقت عاملة ازاي؟ بقت ناعمة جدا. تعال نشوف بعد كده هنعمل ايه. جبت هنا الصينية بتاعتي مقاس 28، ولو عايزة صينية مقاس 30 مفيش اي مشكلة خالص. الصينية اللي انا استخدمتها كانت مقاس 28، حطيت عليها كده بالظبط معلقة كبيرة كده من السمنة بدرجة حرارة المطبخ ودهنتها بالشكل ده. اهم حاجة تحطي نسبة سمنة كويسة جدا من تحت عشان تحمرلك الكنافة كويس. بعد كده بنجيب الكنافة ونبدأ نوزع كمية الكنافة فيها زي ما انتوا شايفين كده. الكنافة بتتوزع بكل سهولة لأنها اتقطعت كويس ومش متكتلة. هحاول اظبطها بايدي، ولو في اي كتل كده نزلت وما بتتسواش كويس او بتتقطع معاكي استبعدها واشيلها تمام. هنزل كل الكمية بالشكل ده، واحاول اظبطها بايدي عشان ما يكونش في حتة عالية وحتة واطية. لو في حتة واطية بنجيب من الحتة العالية وبنظبطها بالشكل ده. بعد كده بجيب السمنة بتاعتي اللي انا سيحتها او فككتها على النار، وابتدي ان انا انزلها على كمية الكنافة اللي انا مستخدماها. بالنسبة للكنافة اللي انا مستخدماها نص كيلو من الكنافة، يعني بالظبط 500 جرام. هبتدي بالظبط كده انزل كمية السمنة على الكنافة بحيث ان كل قطعة من الكنافة اتشربت كويس جدا من السمنة. بخصوص السمنة اللي انا استخدمتها المج الشاي العادي، يعني بالظبط 200 جرام، كانت مناسبة جدا جدا للنص كيلو من الكنافة.
وزي ما سويتها وشربتها كده كويس من السمنة بحيث ان كل حتة اتشربت كويس، خدت كل السمنة. الخطوة اللي بعد كده بجيب كيس تلاجة وبفرده عليها واجيب صينية اصغر من الصينية ديت، وابتدي ان انا اضغط عليها كويس عشان بعد التسوية بتبقى معايا متماسكة. وده سر من اسرار الحلواني اللي بتفضل متماسكة معايا من تاني لتالت يوم. هضغط عليها كويس جدا. تعالوا بقى نتكلم عن السر التسوية المظبوطة ليها. هتخشي الفرن سابق التسخين على درجة حرارة 180، هندخلها في الرف اللي تاني رف من تحت. واول ما تحسي كده ان الكنافة فصلت كده من الصينية وطلعت كده، والجناب بتاعتها او الحروف بتاعتها خدت ذهبي كده تقيل، هنولع عليها الشواية على خفيف. ما نولعش عليها الشواية جامد ونسيبها، لا، لازم نولع عليها الشواية على خفيف وبالمتابعة المستمرة عشان ما تتحرقش معاكي. هتاخد معاكي التسوية المظبوطة زي ما انت شايفة كده اهوت، وكمان هتبقى دايبة جدا جدا من جوه ومقرمشة من بره. واول ما تطلع على طول هنسقيها بالشربات اللي احنا عملناه معاكم في اول الفيديو، اللي هو التقيل ويكون بارد شوية زي دمعة العين كده. شايفين الكنافة ما شاء الله بتشرب الشربات بسرعة لان الكنافة خدت التسوية المظبوطة، وده سر من نجاح ان الكنافة بتشرب الشربات بسرعة. بعد كده اغطيها لمدة بس 5 دقايق، وهقلبها الناحية التانية وهقدمها من الناحية التانية. شايفين انا كده قلبتها الناحية التانية، شايفين واخدة لون حلو جدا جدا ما شاء الله. هبتدي ان انا اقطعها، وزي ما انتوا شايفين وانا بقطعها متماسكة ولا فرولت معايا ولا اي حاجة خالص. تابعي الخطوات والتكات دي وان شاء الله تطلع من ايدك زي العسل. عايزه اقولك ان طعمها خطير جدا جدا، لما بتيجي تاكليها كده تحس ان القرمشه بتاعتها من بره ومن جوه كده طريه ودايبه. لو وصلت لحد هنا وعجبك الفيديو ما تنسيش تعمل لايك واشتراك للقناه وتفعل علامه الكل عشان يوصل لك كل فيديوهاتي بجديد بجديد ان شاء الله. هقطع لك حته، شايفين متماسكه ازاي؟ ما فروتتش ولا فتفتت معايا خالص، عشان ظبطناها في التسويه وكمان ظبطنا الشربات بتاعها. عايزه اقولك زي اللي بتجيبيها من بره واحلى كمان. امشي بنفس الخطوات وان شاء الله تطلع من ايدك زي العسل. لما باجي اقطع كده اهوت القطعه بتطلع معايا بحته بحته. شايفين واخده لون حلو جدا من فوق وكمان من تحت، واخده لون خطير جدا. ما تطلعهاش من الفرن او تولع عليها الشوايه الا لما تحسي ان هي فصلت كده من الصينيه وخدت اللون الذهبي بتاعها، وبعد كده تولع عليها الشوايه بسيط. شايفين ما شاء الله اللون خطير جدا من فوق ومن تحت. هعملها لك بايدي كده، عايزه اقول لك ان هي خطيره ودايبه جدا جدا، مش ناشفه ولا معضمه. شايفين دايبه ازاي في ايدي؟ باجي اعملها كده بالشوكه بتتفرول معايا بكل سهوله لانها دايبه جدا جدا من جوه. يا رب يكون الفيديو نال اعجابكم، ما تنسوش لايك حلو كده مع السلامه.